بناتي الأمارات عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم عليكم جميعا يا رب. جايبه لكم النهارده اسهل واسرع فطار ممكن تعمليه لو بتشتغلي، لو عندك بيبي، لو عايزه تطلعي حاجه حلوه كأنك جايباها من بره بالظبط، ويمكن احسن كمان. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. فراخ المشويه بطعم الشوي والفحم، حاجه كده تحفه، ومفيش ابسط من التتبيله بتاعتها. زي ما انتم شايفين انا بشرت هنا بصله كبيره وطماطمايه برضو كبيره، وهحط عليهم معلقتين كبار من الزبادي، معلقه من المستردة، وكمان يا بنات بشرت فلفل الوان، و او ممكن تقطعيه قطع صغيره، او ممكن تعملي كل ده في الكبه. حطيت معلقه من الملح ومعلقه من الفلفل الاسود، وهحط كمان معلقة من بهارات الفراخ، ومعلقة من الجنزبيل، بيبقى تحفة جدا في الشوي. معلقة من الثوم البودر والبصل البودر. كل البهارات دي بتعمل ميكس مع بعض تحفة جدا. معلقة من الزعتر، كلها معالق صغيرة زي ما انتم شايفين كده. وهحط معلقتين من الثوم المفروم، انا الثوم عندي فرماه فانا حطيت منه معلقتين، وهحط كمان معلقه من العسل الاسود، بيبقى حلو جدا جدا في الشوي. بس هي دي التتبيله بتاعتي التحفه دي. لو متبلاها قبلها بيوم هيبقى حلو قوي. لو متبلاها يعني ساعتين تقعد في التلاجة كده تشرب من التتبيله بتاعتها يبقى تمام قوي. وهحط كمان معلقه من الزيت، وهقلب التتبيله بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. مفيش ابسط ولا اسهل من كده. الفرخه بتاعتي طبعا اكون غسلاها كويس جدا بالمحلول يعني احطها في محلول النقع بتاعي، اللي هو معلقه من السكر، معلقه من الخل، معلقه من الملح، وبسيبها في الميه شويه حلوين كده، يعني نص ساعه او ساعه. وبعدين بغسلها وبشطفها كويس جدا، وبنشفها بمناديل من جوه كده، بحيث ان هي ميكونش فيها اي حاجه من اثار دم او حاجه. زي ما انتم شايفين كده الحشوه بتاعتي باخدها وبين الجلد واللحم بفتحه كده، وبحاول ان هو ما يتقطعش مني، ودي خطوه مهمه جدا. التتبيله لما بتدخل كده في الانسجه بتاعت الفرخه بتبقى يعني بجد بجد الريحه والطعم بيبقى وهم. انا تبلتها زي ما انتم شايفين كده، والباقي يعني بقيه الخلطه بظبطها كده من فوق في الفرخة، بحيث ان برضو كل الفرخة تكون بنفس طعم التتبيلة التحفة بتاعتي. وجوه كده جبت بصلاية وورق لورا مع شوية من التتبيلة بتاعتي، وحطيتهم جوه الفرخة، وبقفلها كده بخلة، خلتين بتوع الأسنان، قفلتها كده وغطيتها بكيس أو بأي حاجة، وتحطيها في التلاجة ساعتين بس، ايه تشرب من التتبيلة بتاعتها والأنسجة بتاعتها تطرى، علشان في الشوي معايا تبقى حلوة. وبعد ساعة أو ساعتين، أو لو عاملاها من بالليل هتبقى برضو خطيرة جدا. بجيب الصينية، نفس الصينية اللي أنا كنت متبلة فيها، مفيش أي يعني مش هبهدل بقى مواعين كتير ولا حاجة، لأ. هحط طبعا ورقة زبدة الأول، هغلفها، وبعدين هغلفها بورق ألومنيوم، ودي خطوة مهمة جدا، ما ينفعش نحط الورق الألومنيوم على الأكل كده على طول، لازم يكون في عازل بينهم. وبس، وبدخلها الفرن بتاعي. بتاخد مش اكتر من ساعة او ساعة ونص، حسب طبعا حجم الفرخة بتاعتك، وكل ما الفرخة بتبقى صغيرة في الشوي بتكون احلى. انا هنا عبل ما الفرخة بتستوي بعمل الطحينة بتاعتي. حطيت معلقتين من الطحينة، ومعلقة من الزبادي، معلقة من المايونيز، ربع معلقة من الملح، ربع معلقة من الخل، ربع معلقة من الكمون، وبقلبهم كويس، وبعصر طبعا الليمون بتاعي وبقلبهم كويس، وبعدين بخفها شويه بالميه عشان تديني قوام حلو. وطبعا بحط توم مفروم برضو، بتبقى تحفه جدا، وده القوام بتاعها، واجمل طحينه واسرع طحينه ممكن تعمليها. هعمل مع الفرخه المشويه النهارده رز ابيض عادي جدا. هحط معلقه من السمنه ومعلقه من الزيت، وهنزل بكوبايتين الرز بتوعي، اشوحهم شويه، وبعدين احط معلقه من الفلفل ومعلقه من الملح، وهسيبهم على نار هاديه لحد ما الرز بتاعي يستوي. الفرخه بتاعتي بعد ساعه الا ربع طلعتها، وشلت منها ورق الزبده، ورق الفويل، وشربتها كده من التتبيله زي ما انتوا شايفين كده بالمعلقه،
حطيتها كده من غير الورق بقى، يعني حطيتها من غير الغطا يعني بتاعها علشان خاطر تتشوي كويس معايا. دخلتها نص ساعة كمان لحد ما ادتني اللون التحفة اللي انتوا شايفينه ده. وبعدين لما طلعتها حطيت كنت يعني حاطه فحمية على البوتاجاز، وبعدين حطيتها وحطيت نقطة من الزيت وغطيتها شوية. وزي ما انتوا شايفين بجد تحفة جدا، والريحة كانت رهيبة قوي، واسهل واسرع فراخ ممكن تعمليها، وتنفع في رمضان، تنفع في عزايم، تنفع في اي يعني في غدا عادي. فالتتبيله بجد بتاعتها تحفه، جربي هتطلع معاكي تحفه ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم ان شاء الله.